شي مبدع يا فين كحلتها على بني عمير، ها وتذبح في الغزال، ها دوي. انا ما تنتشفاش فيه، اللي دار الذنب يستاهل العقوبة. ويلي نتوما ما كفاشكم ال salaire ديال البرلمان، ما كفاك ال salaire ديال المجلس البلدي، ما كفاشكم حتى شي حاجة، لا حول ولا. واش تما ملي تتعسوا الضمير ديالكم ما تيأنبكمش؟ والله يهديكم، خافوا الله. مرضتوا سيدنا الله يمرضكم في صحتكم، مرضتوا سيدنا الله يمرضكم في صحتكم. ما عينوا البرة ما عينوا المغرب، راه واحد مع وليداتو ولا خرجوا ليه زوج زوينين، وواحد خرج ليه سلالة ساطات يقول لهم سلالة كحلة هذه اللي عطاني الله، تلقى حتى مزيانين. دعيناكم الله، مرضتوا بصحتكم الله يمرضكم بصحتكم، لا نتوما لا تريكتكم. رجعوا فلوس المال العام، فلوس الشعب بغيناها ترجع، وخافوا الله. دعيناكم الله، طحنتوا الشعب الله يلقيها ليكم، لا نتوما لا تريكتكم. كاع دوك اللي واكلين المال العام، انا ماشي تنعمم، كاع اللي واكل المال العام واللي ودوك التهريب ديال الضرائب، واستدار تيشترك مليار و200 وبعد دير رئيس المجلس بعد ما شرب الظلم هذا دافع شيك بدون رصيد وما تعديش الواجب. رئيس المجلس البلدي دا خاصك تعاقبي، انت ولا خاصك نتعاقبوا. وماشي كاين عام مبدع، كاين هي مبدعات والله سيدنا. وطبقت المسطره وضريتها direct، والحجز ديال الممتلكات ديالهم، ديال الاصدقاء ديالهم، وديال ديال ديال عيالاتهم، وديال ولادهم، وديال ولاد عيالاتهم، ولاد ولادهم. والله تنخلصوا الدين اللي تيتسال المغرب، الدين الدين. من اين لك هذه الثروة ونحن وراءك؟ ودير ثورة الملك والشعب وغادي نحمروا لك الوجه، لان راه لا حول حتى سيدنا. والله كون ما كنتي تحق سيدي ربي بالله العلي العظيم اللي تنديروا فيهم خبله، اللي تنشوفوا مرضك وصحتك. ومن نهار وليتي ولي العهد، وملي كنتي ولي العهد، وملي وليتي ملك، والله الى المغرب زيان، حق سيدي ربي لا زيان. ودايرين بيك شي ناس زوينين في المحيط ديالك، راه مزيانين هذوك الناس، كاينين مزيانين معاك المستشارين اللي قارين معاك، راه ولاد الناس. ومن هذا المنبر تنشكر فؤاد علي الهمه، وتنشكر السيد بوريطه، وتنشكر السيد هلال، وتنشكر الحموصي والقضاء، الناس اللي زوينين. وما دوك اللي تاكلوا الحرام ما نطلب لكم حتى ساعة، نطلب لكم مع الله عزيز. تنشكرك السي صالح التزاري والله على درجتك، وتنشكر سيدنا اللي حطك بهذا المنصب واعر، وكي كيكونوا وكلاء العام. هزيتي لينا راسنا، بغينا دائما الراس كيبقى مرفوع في وسط ارض المغرب من طنجه للقويله. خصنا نطلبوا من السي تيزاري باش يدير بحث لهاد الناس اللي ماشيو لهاد البلاد، وفي واحد الظرف اللي هو صغير تغناو، داروا، ماشي داروا الفلوس، راه داروا الملاير من هاد الثروة ديال البلاد. وسيدنا الله ينصرو في الخطاب ديالو السامي، اين هي الثروة؟ ها الثروة فين مشات؟ هنا في نعمي مشات، داوها ثلاثة ولا اربعة الناس. ماشي عرس هذاك اختي، احنا تفرجنا في شفنا العرس ديال سيدنا الله ينصرو، عرس متواضع، داك الشيء غادي زوين. ما بالك هذا اللي دير الغزال ودير كاع، جاب دوك الفرايج، جاب منين هذوك الفلوس؟ من بني عمير. هو جا عنده رونو 21 ولا ما عرفت رونو 25، دخل بها بني عمير وندير هذاك العرس. ذاك العرس راه ما داروش حتى سيدنا الله ينصرو، مول البلاد، ملك ديال الدولة، وديتي كل شيء. دعينا فيه الله اختي، هادشي اللي بغينا نقول. بغينا العدل يكون نزيه، وبغينا العدل يشد اقصى العقوبات. انا اللي بغيت ليه. واش نقول لك اختي، الكلمة الاخيرة، يلاه شدينا الاستقلال، محقورين ماشي في المغرب. حنا ملي كنا محقورين ونديروا وليد من الفوقانيه، راه تنقولوا حنا ما كاين، ماشي ما كاينين هاد الفقيه، ما كايناش في المغرب. دابا الساكنة كاملة تريح في قهوة في الزنقة في حمام تيهضروا على فرحانين، والحاشيه ديالو ولاو تركبوا لها بسكليطات بسكليطات باش ما يبينوش الراي العام. ولكن انا ولد بلاد ابن عجل، عارف حتى الحديد اللي شاري، عارف الممتلكات ديالك فين كاينين، لا هو لا صاحبه اللي تيجهز. الراي ديالي حول اعتقال مبدع محمد رئيس مجلس بلدي والوزير السابق والبرلماني ديال اقليم فقيه بن صالح، مزيان. خاص اللي تعدى على البلاد خاصو يخلص. تنطالبوا من العدل المغربي باش يرجع الثروة اللي نهب هذه البلاد، يرجع الثروة. راه الفقيه بن صالح محتاجها، لان ما وقف التنمية 27 عام هذه، راه البلدية ما مخلصاش الضوء. تخيلي بلديه فيها مداخل كثيرة وما مخلصاش الضوء، كل مرة تيديو لها المكانه. لهذا تنطالبوا من العدل يرجع الثروة اللي راكم 27 عام هذه من الفلوس ديال البلاد، هو والمافيا ديالو، مافيا العقار، وراهم معروفين عند الصغير والكبير واحد واحد. اعتقال محمد مبدع هو في محله، وتنشكروا سيدنا على هذه المبادرة اللي دار لنا، وتنشكروا سعادة الرئيس اللي حكم عليه. هذا محله، راه دمرنا في هذه البلاد. اعتقال ديال السي مبدع في محله، لانه كثر وفلوس في ابزار والميزانيه كاملة ضربها. والدليل هو هذا الحوانت. انا راه كحارس ديال الجوطيه، المسؤول على الجوطيه، راه ولات ملجا ديال الشمكاره والمتشردين، وزيد وزيد كاع المنكر اللي يجمع كيكون في هذه الجوطيه هذه. وشكون السبب؟ هو السي مبدع. يعني هذا الاعتقال ديالو جا في وقته، وقت مناسب وفي محله، وتنطلب الله يبين العلامة بالظالم، راه ربما تبان العلامة. عاش الملك، عاش الملك، وعاش سيدنا. هذا هو المشروع. شوف الضالة باش امكانية، شوف الفلوس ديال الغزال فين مشات، وشوف الفلوس ديال الشعب ديال القيم صالح فين مشات، في الغزال الغزال الغزال. كلنا ضد الفساد وراء صاحب الجلاله ووراء جميع المؤسسات. المهم هو نحارب هاد المفسدين جميعا اللي تخربونا، كما كتحارب الدولة الارهاب والتطرف. بغيناكم تحاربوا لينا السياسيين ورجال الدولة اللي ما خدامينش وراء صاحب الجلاله، اللي كيخدموا اجندة ديالهم واللي كيتواطؤوا مع السياسيين. بغيناكم ديروا حمله تنشيطيه لهذا الوطن هذا باش ترجعوا الثقة جميعا في المؤسسات. كنقولوا بالله هذه بداية من اجل التغيير اللي حلمنا به وامنا به. استبشرنا خيرا، كما نريد من سيد وكيل العام يفتح تحقيق. نحن كشبكه مغربية لحقوق الانسان ورقابه على الثروة وحماية المال العام بخلاف الطيب صالح، مع لوبيه العقار وجميع مدينة الطيب صالح تعرف الاسماء ديالهم، جميع مدينة الطيب صالح تعرف الاسماء ديالهم في الممتلكات ديالهم. من اين لك هذا؟ الاراضي اللي تستغلات 100 درهم وتباعت. علاش باقيين ولادنا حنا تيموتوا في البحر؟ هذا هو السؤال، هذا هو السؤال. يعني باقيين حنا بحال في الثمانينات، اللي كبر ولدو صيفطو اوروبا، وهما كيستافدوا من العمولات اللي كندخلوا، كيبيعوا لنا المتر بمليون ونص وجوج مليون. سبب المشاكل في مدينة الفقيه بن صالح السياسة ولوبي العقار. تنطلبوا من الوكيل العام انه يتدخل وانه يبحث مع لوبي العقار كما يبحث مع السياسيين. وشكرا.